السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في عطارة شيخ العطارين. النهاردة هنعمل حاجة أنثوية شوية كلها تتعلق بالسيدات، خصوصا المناطق الحمامية. جات لنا شكوى أخيرا في العطارة عشان الزلال الأبيض والبني ومناطق الهرش والكلام زي كده. كل ده بيبقى عادات خاطئة، وخصوصا كمان الناس اللي هي بتستخدم بنقول ايه اللي هو البتادين والحاجات اللي هي المطهرة. اي مكان في جسم الانسان فيه بكتيريا نافعة وبكتيريا ضارة. كتر المنظفات او كتر اللي هو بنقول عليه هوس النظافة بيعمل المشاكل، لانه بيقتل البكتيريا النافعة، فبيخلي البكتيريا الضارة تنتشر اكتر واكتر، فبيعمل زلال ابيض، يعمل زلال بني، يزود منطقة الهرش والكلام ده كله. طيب احنا هنعمل حاجة حلوة هتبقى زي غسول بالنسبة للبنات اللي هي لسه لم يحدث لها الزواج، هتقعد فيه. بالنسبة للناس اللي هي المتزوجة ممكن تغسل بيها او ممكن تحطها في سرنجة وتستخدمها. كل ده هنقوله فيما بعد، بس نشوف المكونات بتاعتنا. تعالى كده معايا نشوف المكونات. كلها حاجات طبيعية ويمكن اغلبنا كلها عارفها: مرمرية، البابونج، قشر الرمان، كربوناتو، شابة مطحونة، قرنفل، أرد، وانا زودت كمان اليانسون النجمي علشان هو مضاد فيروسات قوي. طيب صنفين 3 ينفعوا؟ ينفعوا. في حاجه ناقصه؟ ماشي، مش مشكله. مش موجود أرد؟ مش مشكله. مش موجود يانسون؟ الدنيا سهله. هي تقريبا نفس النسب ما عدا المرمريه بتكون نسبتها اكبر شويه. باخد الكميه دي بطحنها بالشكل ده، بتبقى مطحونه بالشكل ده اهي. هي موجودة عندنا للي مش عاوز او اللي على مسافة بعيدة او كده، تبقى بالشكل ده اهو. باخد منها معلقة كبيرة وبغليها في نص لتر مية. لو هنقعد فيها ممكن تتغلى، اجيب معلقتين كبار واغليهم في لتر مية واسيبهم يسقعوا، والمدام تقعد فيهم وتغسل كويس. الغسول ده يوميا لمدة 15 يوم. لو ممكن نضيف الكلام ده في سرنجة، اقدر ادخله في سرنجة واضغط جامد بحيث ان هو يعمل لي غسيل داخلي. طيب لو بنوته لسه ما يحدث لها التزاوج، الافضل ان هي تقعد فيها وتغسل فقط علشان منع للمشاكل اللي هي فيما بعد. طيب الكلام ده بيعمل معايا ايه؟ بيقضي على البكتيريا، الفيروسات، بيقضي على الهرش، بيقلل من الزلال الابيض والزلال البني. بالنسبه للناس اللي هي بتولد طبيعي برضو بيعمل على بنقول على ايه لم الجلد او المنطقه الحماميه تانية، لان طبعا بعد الولاده بيحصل عمليه وسع وكلام زي كده للمنطقه دي. الشابه والكربوناتو بيعمل على تضييق المناطق دي. الأرد بيعمل على انقباض المنطقه دي. كل المكونات دي حاجات طبيعيه، بعيد عن البتادين، بعيد عن الحاجات اللي هي اللي فيها سلفه او كلام زي كده. ممكن نستخدم الموضوع ده كمان، والافضل له ان هو يكون قبل البريود بيومين وبعد البريود بيومين، او العاده الشهريه زي ما احنا بنقول. طيب ممكن تشيل الريحه؟ بتشيل الريحه، وخصوصا الناس اللي هي بتحس بتعب بعد عمليه الجماع، ده هيعمل لها، هيشيل منطقه الريحه الوحشه والزلالات زي ما احنا قلنا. ممكن نستخدم حاجه كمان تانية بعدها، اللي هي صابونه المسك او غيرها. الحاجات دي برضو بتدي ريحه لو ما حسيناش بالريحه المطلوبه. يا ريت الناس اللي هي بتحط مسك الطهاره تتحرى المكان بتاعه. الغالب النهارده ان هو بقاش مظبوط، فلو يستحسن يحط زيت عطري، يا اما استخدم اللي هي الحاجات اللي زي كده وخلاص. لو في اسئله او في كلام زي كده ممكن تتابعونا معانا على صفحه شيخ العطارين، او تتابعونا على اليوتيوب العشاب الصغير. لو في اي حاجه تانية عاوزين نسال عليها مفيش اي مشاكل، كل ده متاح عندنا. استتموني بالقاس الدهليه. رقم التليفون هسيبه في الاخر لو حد عايز يستفسر بالتليفون. واشوفكم المره الجايه في تجربه جديده ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.